السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الأعزاء، معكم دائما جليلة خلاد من صويرة مباشر تي في. واليوم حنا بواحد الشلال للأسف، ولم يكن شلالا طبيعيا، يعني يجوا ليه الناس باش يرفهوا على أنفسهم في وسط الطبيعة أو أنهم يستجموا، ولكن شلال من المياه العادمة ومياه قنوات الصرف الصحي. هذا الشلال هذا للأسف اللي منبعث لينا من واحد مجموعة تاع الانابيب وقنوات ديال الصرف الصحي اللي جايه من الغزوه، ممتده على كيلومتر 8 ونازله لواد القصب. اليوم كنكتشفوا بانه تيشكل واحد الخطر كبير على المجال ديال الغابوي وعلى الطبيعه، وعلى خاصه شجرات الاركان اللي كترصد ليها مبالغ مهمه على اساس التنميه ديالها ولا بريزيرفاسيون ديالها والحمايه ديالها في ظل يعني انها واحد الشجره اللي فريده من نوعها وما كايناش في العالم كله، واللي وجب الحفاظ عليها من الاندثار بالعالم. اليوم كنشوفوا هذا التصريف ديال المياه ديال قنوات الصرف الصحي. للاسف انا جالسه حداها كما كتشوفوا معنا. وكما تنقولوا دائما الصويره بلا فلتر والغزوه بلا فلتر، لاننا عينا ما نشوفوا مجموعه ديال الاشياء اللي كنعتبرها انا تشويه للمشهد الصويري، سواء من الناحيه الاجتماعيه ولا الاقتصاديه ولا حتى الثقافيه. اليوم تنشوفوا واحد مشروع سكني كالغزوه وكيلومتر 8 اللي فيه واحد الكتله سكنيه هائله، واللي تشيد في البدايه ديال سنوات 2000. هذا المشروع هذا اللي كان حامل المشروع هو شركة الشعبي للإسكان آنذاك، كان من ضمن دفتر، يعني البنود اللي كاينه في دفتر التحملات واللي واجب على الشركة اللي شيدت المباني أنها تلتزم بها، كان وضع قناة لتصفية المياه العادمة بالمنطقة. توضع دراسة آنذاك وتصادق عليها، يعني حتى خلال تدشين ديال جلالة الملك لهذا المشروع هذا توضعت ميزانيه ترصدات، يعني سواء من الشركه اللي حامله للمشروع. وحنا عارفين بان المساكن بالغزوه للاسف وخاصه السكن الاقتصادي تتعطس في الطابق العلوي، وكتقول الحمد لله. ممكن جارك يقول لك يرحمكم الله. يعني واحد الشقق اللي مبنيه بمعايير اللي ضعيفه بزاف وكارثيه للاسف. كتحفر في الحيط، تقدر تبغي تحفر دير غير مسمار يخرج لك من الجنب الاخر. هذا ناهيك على المشاكل ديال الصرف الصحي ومشاكل اخرى اللي ممكن نطرقوا لها ان شاء الله في لايفات اخرى بحكم الاطار اللي حنا كنشتغلوا عليه اللي هو الغزوه بلا فلتر. هاد الشركه هذه للاسف مع انها صادقات على واحد البنود في دفتر التحملات اللي غتقوم بانشاء واحد المحطه لتصفيه المياه العادمه بالمنطقه، وحطت لها واحد الميزانيه، كما رصدت ميزانيه اخرى من طرف المجلس البلدي وجهات اخرى اللي هي شركه في المشروع. كنتفاجئوا على امتداد السنوات الفارطه ان ما تمش الالتزام بهاد النقطه هذه. للاسف ما تمش الالتزام بها، وكنتسائلوا هنايا علاش ما تمش الالتزام بها على امتداد سنوات. وكما كتشوفوا معايا متابعينا الاعزاء، هذه كارثه بيئيه بجميع المقاييس. انا كنتسائل كيفاش المصالح المختصه انها تسكت على بحال هذه الكارثه البيئيه. حنا عندنا شلال من المياه العادمه يصب في الغابه وفي المجال الغابوي، وكيمتد حتى لواد القصب، وواد القصب اللي كيمتد حتى للبحر. النفايات البلاستيكيه كما هي متعارف عليها راه ما كيتمش التاكل ديالها وما كتخضعش للتدوير على امتداد 150 سنه ولو في قاع البحر. وهنا كيعرفوا الناس اللي مختصين في المجال البحري بان من بين الاشياء اللي ساهمت في تراجع البيئه البحريه هما الازبال، وخاصه النفايات البلاستيكيه منها، واللي كتشكل خطر على الاحياء البيئيه في اطار ما يسمى بالصيد الشبحي. كترمي انت قنينه ولا بلاستيكه، كتجي واحد السمكه كتعلق فيها، كتبقى مسكينه تما حتى كتموت كتاكل. اليوم حنا تنشوفوا كارثه كتجمع لينا جميع هاد المفاهيم. مياه عادمه كتجي من الغزوه ومن كيلومتر 8 كتتصرف عبر واحد القناه، واحد الانبوب كبير تتكب في الغابه، كتبقى نازله كتسرب
شجر الاركان وصل لواحد المستوى خطير جدا. انا ما عرفتش كيف يعقل ان الدوله كتبرمج لنا ميزانيات هائله باش اننا نضمنوا الحفاظ على هذا الشجر هذا، ميزانيات هائله بوغ لا بريزيرفاسيون دو بيوسفير ارغاني على امتداد المغرب كامل، لان هذا الاركان هي شجره فريده من نوعها. وبالمقابل تلقاو بانه كان تيسيب اننا سامحين الناس انهم يلوثوا لنا البيئه اللي هي كتضم واحد النسبه كبيره من اشجار الاركان. علاش بالضبط هاد المياه العادمه كتكب هنايا، واللي هي ممتده من واحد المشروع اللي كان لازم عليها في اطار دفتر التحملات انها تحمل مسؤوليتها وتخلق لنا محطه للتصفيه ديال هاد المياه هذه، واللي كانت ميزانيتها مرصوده منذ بدايه سنوات 2000. هذا المشروع هذا واش لان على امتداد سنوات كانوا اصحابه سواء رجل يعني رئيس المجلس البلدي او من بعده ابنته رئيسه المجلس البلدي وبعدها اصبحت مستشاره برلمانيه. كيف يعقل ان هاد الناس اللي حنا انتخبنا عليهم باش يمثلونا، لان ما يمكنش في اطار ديمقراطي ان المواطنين كاملهم يتكلموا على حقهم، فاحنا كنتاجبوا اشخاص يحملوا همنا ومشاريعنا وافكارنا والامنا، يعني المجال الاكبر وانهم يناقشوها ويصادقوا بدلا عن القوانين وعن مشاريع وعن مجموعه اشياء اللي كتهمنا. كنلقاو بان هاد الناس نفسهم اليوم كيتسببوا لنا في كارثه بيئيه. كيف يعقل؟ كارثه بيئيه مسكوت عنها من جميع الجهات. والله اعلم علاش، واش هنا غادي ندخلوا في امور اللي هي يعني خطيره جدا. كارثه بحال هذه ان يتسكت عليها واللي ما خافياش العيان، راه كتكون غير دايز يعني في الدوبل فوا في الكودرون تما كتشم هاد الرائحه النتنه، غادي تمتد بك غير الفضول تنزل شويه للغابه غتلقى شلال ديال المياه العادمه اللي كيصب في الغابه وكيدمر لينا حنا شجرات الاركان وتيدمر لنا الغطاء الطبيعي، وفي نفس الوقت كيصب في الواد ومن الواد كيصب لينا في البحر، هذاك البحر اللي كنعوموا فيه وكنصيدوا منه الاسماك اللي كتعتبر مصدر اساسي من الاقتصاد ديال مدينه الصويره. علاش مسكوت على بحال هاد الخروقات هذه؟ وعلاش الشركه المعنيه اللي شيدات هاد المجمع السكني علاش ما التزمات بالبنود ديال دفتر التحملات اللي هو منصوص عليها انه خلق يعني محطه لتصفيه المياه العادمه؟ هاد المنتخبين هادو اللي ممكن اليوم اللي هما خلقين لنا هاد الاشكال هذا اللي حنا كنتكلموا عليه للاسف وبواحد الحرقه، لان البيئه ما كنتمازحوش وحنا كنتكلموا عليها، لان البيئه هي واحد الجزء كبير من المحيط ديالنا. التلوثات مشاو لينا بزاف الاشياء، سواء الغطاء يعني الغابوي، الغطاء النباتي، كتاثر على صحتنا، كتاثر على الناس اللي عندهم حساسيه، كتاثر على اطفالنا، كتاثر على المناخ الجوي. حنا لسنوات وحنا كنتقاتلوا كنفرضوا خطط لتقليص الصناعه وتقليص مجموعه الاشياء لتقليص يعني عن انبعاثات ديال الدخان والغازات السامه على حسب ثقب الاوزون. حنا دابا نشكلوا تهديدا بيئيا سواء علينا وعلى مجتمعات اخرى وسواء لينا ولا لوليداتنا. يعني من هنايا الاجيال المقبله اش غنخليو لهم الا سكتنا حنا على بحال هذا الشيء؟ واد ديال المياه العادمه كيصب في الغابه. ها انتم كتشوفوا معايا، شوفوا الحاله، انا شوفوا الاغطيه البلاستيكيه، شوفوا الحاله كيفاش دايره. راه لا يعقل سنه 2021 وحنا باقيين تنعانيو من تراكمات ديال مهازل المنتخبين مروا على المدينه بتواطؤ مجموعه جهات. اليوم تنقولوا لهاد المنتخبين نتوما الا كنتو بغيتوا تطلعوا على ظهر المواطن باش تحميو مصالحكم وتدمروا لنا اللي بقى لينا من الطبيعه واللي بقى لنا من اماننا واللي بقى لنا من كرامتنا وبقى لنا من احتياجاتنا، فالله يرحم الوالدين راه نحن نقولوا كفى ويعني بكل جديه وبكل صرامه. ولن نمنحكم فرصه اخرى يعني لتكميل هذا المخطط بتدمير المجتمع الصويري من جميع النواحي، حتى البيئه لم تسلم. وغدا ولا بعد غدا نفس هاد المنتخبين يشدوا شي صفه اخرى ولا يبقاو في الكراسي ديالهم البرلمانيه ويجيبوا لنا مشاريع اخرى بملايير الملايير وقلنا بغينا نديروا لكم مشاريع للحفاظ على البيئه، وهما راه هما السبب في تدمير هذه البيئه. لا سيدي الله يجازيكم بخير، تحملوا مسؤوليتكم كامله في هذه النقاط هذه. وشوفوا معايا، انا ما يمكنش تجيو توقفوا هنايا وتشموا هذه الروائح المنبعثه، راه كارثه بيئيه بجميع المقاييس ديالها. ما شاء الله تتكلم وانت حاسس بواحد الوجع، واحد الالم ما يمكنش شي واحد انه يحس به الا واحد الانسان اللي غنقول لكم باش تشوف مياه عادمه مكونه شلال من المياه العادمه. راه لا يعقل، الناس عندهم شلالات في الطبيعه كيستمتعوا بها، من خلالها تيخرجوا
يكونوا عندهم فرص يعني باش يستمتعوا بالخضره وبالمياه المنسابه. حنا عندنا شلال من المياه العديمه. وهنا غادي ندير بكم واحد الجوله باش نشوفوا فين وصلت الحاله ديال شجرات الاركان في هذه المنطقه. شجرات الاركان اللي حنا ما فاتئنا نحارب من اجل الحفاظ عليها والتنميه ديالها. وبزاف الناس كيشتغلوا على هذا الاساس هذا، وبمجموعه مخططات استعجاليه ومجموعه ديال التدابير. وفي النهايه ها هي النتيجه، هانتوما كتشوفوا معنا. شوفوا النتيجه ديال الوضع ديال هذه المنطقه هذه. شوفوا شجرات الاركان هنا كيفاش دايره. احنا غنمشيو غنديروا واحد الالتفافه بسيطه باش تشوفوا معايا متابعينا الاعزاء مشهد اخر لهذه الكارثه البيئيه اللي باقي تنقول. عندنا كارثه بيئيه ساكتين عليها. عندنا البطاله تنغوتو تعينا ما لقيناش اذان صاغيه. عندنا مشاكل البنيه التحتيه كنغوتو ما لقيناش اذان صاغيه. ونجيو حتى للبيئه حتى هي تدمر. شنو غيبقى لينا حنا؟ البحر عندنا اشكاليه ديال التهريب، ما بقيناش فلاميه والو. البطاله قتلات لينا الناس لدرجه وصلوا الشباب تينطحروا عندنا وتيموتوا اليوم. وللاسف ولا عندنا واد وشلال من المياه العديمه كيصب لينا في الغابه، وكيمتد حتى لواد القصب وكينزل حتى للبحر. فين غاديه مدينه التصويره بهذا العبث هذا؟ وكلشي كنرجعوا نهايه المطاف للمنتخبين للاسف. وهذا هو سؤالي، واش حنا انتخبناكم باش ديروا لنا هذه الحاله؟ الله يجازيكم بخير. بغيت انا جواب واحد يشفي لي الغليل ديالي. واش انتخبناكم باش ديروا لنا هذه الحاله؟ شوفوا معايا الحاله كي دير. كارثيه واد على امتداد ليس بالهين. تخيلوا نتوما من كيلومتر 8 وهذا الشيء غادي وكيتناسل وصولا الى برج البارود. تخيلوا معايا. الله يجازيكم بخير. حنا كنتمناو انه تخضع هاد المياه للتصفيه، وهذيك المحطه اللي كانت في دفتر التحملات ديال الشركه ديال الاسكان للشعبي. الله يجازيكم بخير، بغيناكم تعاودوا تراجعوا انفسكم وتخلقوا لنا هاد المحطه، لان هذه كارثه بيئيه لا يمكن السكوت عنها. شوفوا المياه كيفاش دايره. عندنا واد ديال المياه والنفايات والقاذورات اللي غادي جار الاخضر واليابس معه. والنفايات البلاستيكيه اللي متوفره. هنا كيمتد هاد المياه للاسف. حنا دورنا كنقلبوا وكنبشوا على مكامن الخلل، اللي كاينه في هاد المدينه اللي ممكن ان نصلحوها. علاش لا؟ ممكن اننا حنا نتكاتفوا اننا نوصلوا صوتنا لاعلى جهات. حنا ما طالبين شي حاجه اللي هي ماشي من حقنا. حنا كنتكلموا دائما على الاشياء اللي هي من حقنا قانونا ودستورا. هاد الناس اللي منتخبين اللي كيتخباو في هذيك الحصانه اللي كتمنح عليهم المناصب ديالهم واللي حنا طلعناهم لهم مشاريعهم كتزيد كتضاعف ثرواتهم، سواء ثروات الاقارب ديالهم. كنشوفوا ميزانيات مؤخرا، ميزانيه المجلس الاقليمي فيها ملايين للاكل والاستقبال، وكتجي حتى الطرقات ومد انابيب المياه وكتلقى الميزانيه ضئيله. واش حنا هاد الناس غياكلوا اكثر ما غادي يصلحوا لهاد الاقليم هذا؟
ثاني اكبر اقليم في مدينه الصويره كيعاني 57 جماعه، الناس مكرفصين، خدمات طبيه دون المستوى، الناس كتموت بالاهمال وحدود الساعه، وباقي تنتكلموا على ملف يوسف الشقر الله يرحمه، باقي ما شفنا حتى نتيجه بالنسبه للقضيه اللي طرفعت على الاهمال من لدن ديال الاسره ديالو في حق الناس اللي اتهموهم بالتسبب في الوفاه ديالو. الشباب كيعاني من البطاله، كنتكلموا كنعاودوا كنتكلموا، المنتخبين غاديين وكيسمنوا في الارصده ديالهم، المنتخبين غاديين وكيشريو في سيارات جديده فارهه ورباعيه الدفع، وحنا البنيه التحتيه غادي وكتدهور، منتخبين غاديين وكيكتسبوا عقارات فخمه وكبيره جدا سواء داخل وخارج الاقليم، وما كاينش اللي يتكلم، كتلقاه منتخب بدا في واحد المستوى وفي اقل من 5 سنوات انه ارتفع المستوى اللي هو كبير جدا. فين هي ربط المسؤوليه بالمحاسبه؟ فين هي؟ كيف يعقل ان هاد الناس على عيننا كنشوفوا التنامي ديال الثروات ديالهم اللي في سميتهم في سميت اقاربهم، او لا وضع مع شركاء وهميين في اطار شركات من الباطن. لا يعقل هذا الشيء، الله يرحم الوالدين، نلقاو معنا حلول، ماشي اللي يطلع منتخب انه ياتي على الاخضر واليابس. واش حنا اليوم كنشوفوا يعني ناس اللي منتمين لجهات معينه برلمانيين ولا فاتوا في رئاسه المجلس البلدي لمدينه الصويره على امتداد يعني بزاف تاع الولايات، واللي يشيدوا مشاريع اللي هي كبيره سكنيه، وعندهم في دفتر التحملات انشاء يعني محطه لتصفيه المياه العادمه، وخلاوها وتجاوزوها، ودوك الميزانيه الله اعلم فين مشاو، وخلاونا حنا كارثه بيئيه غنعانيو منها. وكفى، راه حشومه، راه حنا تنغوتوا، حنا تنهضروا، حنا تنكتبوا، راه لا يعقل. راه 2021 راه ستكون المحك للجميع، لا سواء لنا كمواطنين باش نثبتوا حسن مواطنتنا ونختاروا ناس اللي خصهم يشتغلوا هذا البلاد، والا غنبقاو دائما في نفس المتاهه، واللي جاي يدير لاباس على ظهر هذا المواطن الصويري الفقير والمعطوب ويزيد في حالاته. وبحال هذا الشيء اللي حنا كنلاحظوه اليوم يخلف لنا كارثه بيئيه اللي من هنا سنوات ما بقينا مازال ما نشوفوا حتى حاجه اخرى. فين غتخرج مازال الغابه؟ فين كانوا الاسر كيخرجوا نهار الحد كيدوا وليداتهم للغابه وتيخرجوا معاهم، كنا كنشوفوا الواد هنا، حنا كنا صغار كنا كنجيو كنخيموا في واد القصب. فين هو واد القصب؟ شوفوا حالته كيفاش ولات، شوفوا المجال الغطاء النباتي كيفاش تدهور حداه، شوفوا شجره الاركان اللي كتخسر عليها ملايير الملايير كيفاش ولات مسكينه من جراء هذا الشيء هذا. عيب وعار، حشومه هذا المجال الغابوي اللي حنا كنتكلموا عليه واللي هو سبب حرمان الصويره من السكن لمجموعه من الفئات، لانه كيحاصرها من جميع الجوانب، ويعني كيسعوا للحفاظ عليه، جاهدين بتقزيم المدينه عمرانيا، وبنهايه المطاف يجي يدمر على سبب ناس نشأوا وحدات سكنيه وباعوها بمبالغ يعني مضاعفه ما كتسواش حتى البصلانه اللي تبنات به والساس ديالها، وبنهايه المطاف يخلفوا لنا كارثه بيئيه مسكوت عليها. اسمحوا لينا بزاف، راه هذا الشيء راه ولا فايت القياس ديال ان الناس تكلم بعقلانيه او لا باسلوب موضوعي، راه تجاوزنا الموضوعيه لدرجه غنبداو نغوتوا. خرجنا وقفنا قدام السبيطار نهار توفى حسن الشقر، ولا من اذان صاغيه، ومورها تكررات حالات اخرى. دائما الشباب كيديروا مظاهرات وباقي البطاله كتضرب اطناب الاطناب. الجائحه تبتات عدم نجاعه الاختيار السياحي بمدينه الصويره، ويلاه جايبين لنا اوطيل مصنف. فإلا مات علاش غنبقاو ساكتين؟ الناس جالسه ما لاقياش ما تاكل، كتمشي للمستشفى كتلقى ما كاينينش قطور وتردي في الخدمات الصحيه، كتجي للغابه كتبغي غير تنفس الهواء نقي كتلقى كارثه بيئيه بحال هذه. صراحه تعب الكلام من الكلام. الله يجازيكم بخير. مجموعه اشياء ملي كنتكلموا مع المسؤولين ولا مع جهات معينه تيقول لك راه كاينه مخططات، كاينه استراتيجيات، كاينه رؤيه سواء قريبه ولا بعيده المدى، ونحن نحترم دوله المؤسسات والمؤسسات، ولكن باش نتكلموا على البيئه لا ترحم، البيئه لا ترحم. ما غنتسناوش حنا حتى يوقع الكارثه ومن بعدها نبقاو نبكيو ونشدوا في راسنا ونقولوا يا ليت ما جرى لم يكن. اليوم الله يرحم الوالدين هذه الكارثه البيئيه يجب فيها التدخل وبسرعه، واذا كانوا اشخاص اللي هما منتخبين فوق القانون وغادي يواصلوا يعني هذه المهزله هذه، فديك الساعه حتى حنا غادي نتخذوا اجراءاتنا كمواطنين، من حقهم يتكلموا على بيئتكم ويحافظوا عليها.
وبجميع يعني المساطر المخوله والطرق القانونيه اللي تسمح لنا باش ندافعوا على البيئه ديالنا، لان البيئه ملكنا كاملين وماشي ديال شي واحد ولا حكر عليه. فالله يجازيكم بخير، اسمعوا لنا وخذوا معنا خطوه نحو الامام بايجابيه نكونوا كلنا فيها فاعلين وشركاء وفرقاء. ماشي تسدوا ودنيكم وتقولوا خليهم ينبحوا، حنا ما تنبحوش، حنا كنتكلموا. وإلا كانوا بعض المنتخبين جالسين كيسطروا دابا في استراتيجيه ديال سنه 2021 على اساس خليهم يدويو غادي يعياو، هذوك راه مسالين راسهم، حنا ما مسالينش ريوسنا. حنا عندنا خدمتنا الحمد لله وعندنا اسرنا، وحنا مستعدين نتكتلوا ونخوضوا غمار المواجهات المقبله في اطار تحسين الوضعيه من جميع النواحي، نعطوكم ارائنا، نشاركوا معكم، نناقشوكم، وحتى اننا ننافسوكم. علاش لا؟ لان هاد المهازل ما اعتقدش انها غادي تبقى يعني بهذه الطريقه هذه ولا على المشاع. فالله يجازيكم بخير. تنعاود دائما النداء، نخرطوا معنا في واحد الايجابيه اللي توصلنا كاملين لواحد النتيجه اللي غادي نرضاو عليها حنا كاملين، وحنا مستعدين للجميع، يعني جميع اساليب التعاون، بدايه من طرح افكار حتى نحطوا يدينا معاكم ونتساعدوا معاكم ونشتغلوا في واحد الاطار اللي هو موضوعي وايجابي. راه كاينين شباب، كاينين كفاءات، كاين تواصل في اطار مجموعه ديال النقاط. فالله يجازيكم بخير، ما كنتكلموش من العدم وما كنتكلموش الكلام من اجل الكلام. وتنشكر بزاف المتابعات والمتابعين ديالنا، وكنتمنوا يتفاعلوا مع هذه النقطه البيئيه لانها جد خطيره جدا. واعتذر الا كان واحد شويه ديال الانفعال ولا طولت عليكم، ومشكورين دائما على التواجد ديالكم والتفاعل مع المواضيع الجاده. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.